السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سهلة جدا وبسيطة ومفيش أسهل منها خالص لعمل بلوزة أو كارديجان أو مفرش للسفرة أو شال مستطيل. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك، وطبعا نقدر نشتغلها بأي نوع خيط احنا حابينه مع حجم الإبرة المناسب ليه. هنشتغل النهاردة مع إبرة رقم 3.5 أو 3.75 مليمتر. أنا معايا الإبرة دي 3.75، لكن هي ما يعادل 3 مليمتر 3.5 مليمتر من الإبر السيليكون والإبر الألمنيوم. هنبتدي نكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع تاني للخلف واجيب الخيط عكس بعضه وارجع للخلف تاني والف ايدي الناحية التانية وابتدي اكون دائرة سحرية. هنا اتكون عندي حلقتين، ببتدي ادخل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية زي ما احنا شايفين. الف ايدي الناحية التانية وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بحافظ عليه اقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما خيط اللي احنا طبعا بيكون متصل ببقرة الخيط ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. هبتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية دي 12 غرزة عمود بلفة ما بين كل عمود وعمود سلسلة واحدة مسافة. طيب هرتفع سلسلة تقفل الدائرة السحرية والسلسلة التانية، والاتنين مع بعض كده هيكونوا مجرد ارتفاع سنادة تسند لي الغرزة الأولى فقط لا غير. زي ما قلنا مع بعض هنشتغل بغرزة العمود بلفة وارتفاعها بيكون 3 سلاسل، بس أنا مش محتاجة إن أنا ارتفع 3 سلاسل كاملين علشان خاطر ابتدي أشتغل أول عمود بشكل طبيعي ما اعتبروش مجرد سلاسل. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة وجاي من اسمه انك تلف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معانا كده حلقتين. بدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابرة 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. يبقى عندي كده عمود، وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. العمود رقم 2 ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين وسلسلة مسافة واكمل. طبعا لو حاسه ان الدائرة السحرية واسعة شوية شدي خيط البداية ضيقي السنتر او المركز زي ما انت عاوزة. 3 وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. اكمل لغاية ما يكون معايا 12 عمود وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في النهاية خالص بسيب بقى الخيط دوت وابتدي اسحب خيط البداية، بقفل منتصف او مركز او سنتر الدائرة، باخد خيط البداية معايا خلف الشغل وببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلته، وباخد معايا كمان خيط البداية ونقفل بغرزة منزلقة. نبتدي نضيف اللون الجديد. هسيب مسافة بسيطة والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب منها واقفل عقدة بداية زي ما احنا شايفين. هسحب اللون الجديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة وببتدي اشد بس الخيط كويس وابتدي ارتفع سلسلة واخد كل اطراف الخيوط معايا في الخلف. همشي بمنزلقة لغاية المسافة اللي هي فيها السلسلة. فوق السلسلة هبتدي اشتغل فوق كل سلسلة تقابلني غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة، وبعد كل غرزة وغرزة في عندنا هيكون سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين 1 2، وزي ما قلنا مع بعض هي مجرد سلاسل ارتفاع سنادة بس للغرزة علشان اقدر ابتدي اشتغل في نفس الارتفاع اللي انا واقفة عنده. بعد كده هلف الخيط، انا معايا الحلقة الاساسية هلف الخيط لفة، هدخل فراغي فوق السلسلة اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من 1 2 وهخلي الحلقة الاخيرة، يعني معايا الحلقة الاساسية وخلي كمان معايا الحلقة الاخيرة. تاني عمود هلف الخيط هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. اصبح معايا الحلقة الاساسية وحلقتين تانيين بتوع العمودين اللي احنا اشتغلناهم لغاية نصهم. هسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة، وبعد كده هرتفع 1 2 سلسلة. هسيب العمود مش هشتغل فيه، لكن هروح فوق السلسلة اكون غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. ده 1
2 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط وأخرج منهم وارتفع 1 2 سلسلة. نكمل كمان واحدة مع بعض، بسيب العمود واروح فوق السلسلة اللي هي بتكون ما بين العمودين، أشغل غرزة كلاستر كده، واحدة عمود مكونة من 2 عمود بلفة واحدة، 2 ومعايا كده حلقة العمود ده وحلقة العمود ده، والحلقة الأساسية 3، ألف الخيط وأخرج منهم 1 2 سلسلة وبكمل لغاية ما بوصل للنهاية. رجعت لكم تاني وكده بعد ما خلصت 12 غرزة كلاستر. بعد ما اخدت سلسلتين بروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلق. طيب ببتدي اضيف اللون الاخير، وهو ده اللون اللي بيكون مشترك معايا مع كل الوحدات. يعني اقدر اشتغل ببقايا الخيوط، نقدر نشتغل ببقايا الخيوط السطرين الاولانيين، لكن السطر الاخير هيكون بلون واحد موحد مع كل الوحدات. ابتدي اقفل عقدة بداية واسحب اللون الجديد، وكمان امشي بمنزلقة لغاية السلسلتين. داخل السلسلتين هبتدي طبعا الخيوط كلها بسيب منها 10 سنتي او 15 سنتي، وبقصه بإبرة التنظيف في ظهر الشغل بنضفه. ابتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، وداخل الفراغ بشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. وهرتفع كام سلسلة؟ هرتفع 7 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب الكلاستر واروح للسلسلتين معايا على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم، وبالشكل ده بشغل غرزة حشو. نرجع تاني 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب الكلاستر وفوق السلسلتين بشغل غرزة حشو، وبكرر 7 حشو 7 حشو 7 حشو 7 حشو. طيب لما بنيجي نشبك الوحدات بيكون ده السطر اللي ببتدي اشتغله الاخير، وفي نفس الوقت بشبك فيه الوحدات. في بنات كتير بتفضل تشتغل الوحده كامله، وبالابره وبالخيط تبتدي بعد كده تشبك الوحدات كلها. مفيش مشكله، هي عامه هتطول عليكي الوقت وهتكون اصعب. انا بحس ان المساله دي اصعب، برغم ان انتوا بتحسوها اسهل، لكن بالنسبه لي بحسها اصعب. الاسهل بالنسبه لي ان انا اكون بشبك وانا بشتغل الشغل بتاعي. طيب لما نيجي نشبك بالخيط والابره عادي خالص، هتخلصي وحدتك وتشبكي في السلسله اللي هي بتكون في المنتصف، اللي انت عندك هنا 3 سلسله، وفي رقم 4 بتبتدي تشبكي ما بين كل واحده وواحده. طيب لو انا بشبك بقى بالكروشيه 1 2 3 سلسله، مش هشتغل الرابعه. هجيب الوحده التانية اللي قصادي، ومن ظهر الوحده كده برفع خيطي لفوق زي ما احنا شايفين. ابتدي اعد بقى عدد السلاسل، عندي 1 2 3، فرقم 4 ببتدي ادخل من تحت كده، اسحب الخيط واخرج، واعمل كده معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم كده، اشتغلت غرزة حشو. غرزة الحشو دي ادتني فراغ من فوق كأني اشتغلت السلسلة رقم 4. بعد كده 1 2 3 سلسلة، يبقى انا كده معايا عدد 7 فراغات من فوق كأنهم بالظبط ال7 سلسلة. واروح للوحدة اللي بشتغل فيها فوق السلسلتين بعمل غرزة حشو تاني، بكرر 3 سلسلة 1 2 3. هسيب الوحدة اللي بشتغلها واروح للوحدة اللي خلفها على طول. هبتدي بعد 1 2، اعدل بس سلسلتي 1 2 3، ودي رقم 4 اهي. بنزل كده من تحت حلقتين فيها، وبسحب الخيط وبخرج معايا على الابره حلقتين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين، ادتني فراغ كأنه السلسله رقم 4. بعد كده 5 6 7 سلسله، ونرجع تاني للوحدة اللي احنا بنشتغلها فوق السلسلتين بشغل غرزة حشو. طيب ما بين كل وحدة ووحدة بشبك في كام ورقة من دول؟ بشبك في جزئين، يعني انا عندي هنا 12 جزء، هنعتبرهم 6 زوايا. كل زاوية منهم باخد فيها فراغين مع فراغين من وحدة تانية قصادهم. تمام يا بنات؟ يعني الوحدة بنشبكها في 6 وحدات حواليها، كل وحدة منهم بتكون مشبوكة في الوحدة المقابلة ليها مع ورقتين بس. نعتبر دي ورقة ودي ورقة، يعني كأنها وردة. باخد ورقتين من الزهرة وببتدي أشبك فيهم. بعد كده ببتدي أكمل طالما ما عنديش وحدات أشبك فيها، 1 2 3 4 5 6 7، واروح للسلسلتين وبشغل حشو وبكمل دوت لغاية ما بوصل إلى نهاية الشغل بنفس الطريقة. هكمل السطر كله وارجع لكم نشوف وحدتنا مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بتاعي ونهاية الوحدة. ببتدي بعد اخر 5 سلاسل اشتغلتهم، مش هروح اعمل غرزة حشو لان كده كده في البداية كنت عاملة غرزة الحشو. فوق اول غرزة حشو اشتغلتها بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بعد كده بسحب الخيط 10 15 سنتي، وبعد كده ببتدي اقصه بإبرة التنظيف. ببتدي اخيط الخيوط كلها اللي احنا شايفينها دي في خلف او في ظهر الوحدة. بدخل طبعا من تحت الغرز وابتدي انضف كل الخيوط بتاعتي.
وطبعا زي ما اتفقنا مع بعض احنا بنبتدي نشبك كل بس ضلعين من الوحدة في ضلعين من الوحدة المقابلة ليها زي ما احنا شايفين. وبتكون دي وحدتنا النهاردة زي ما احنا شايفين، مفيش اسهل وابسط منها، لكن في منتهى الجمال والروعة. وكمان بتتيح لينا او بتدينا فرصة ان احنا نستخدم بقايا الخيوط. اتمنى فكرتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.